Retour نتاعك تصور مع الملاعبيه، لانه c'est pas facile، بلاد كاملة ولينا نستناو في qualification لل CAN. Bien sûr، زوز ماتشات حاسمين في تاريخ المنتخب وتاريخ البلاد باش نمشيو لل qualification ان شاء الله تاع Coupe d'Afrique 2025. نتصور الولاد الكل حاضرين على المستوى الذهني وعلى المستوى البدني. اكيد مازلنا ما تلميناش الناس الكل، نتصور في اللي نتلموا غدوه باذن الله باش يكون عندنا حديث مع بعضنا، و normalement واعيين وعارفين المسؤولية هذيا. Donc ان شاء الله نجينا الخميس نكونوا حاضرين في جنوب افريقيا باش نعملوا اداء باهي، وان شاء الله نروحوا بال qualification غادي ان شاء الله.